برج الجوزاء عن طريق التارو. نقول بسم الله حتى ما نطول عليكم، نبلش. شوف برج الجوزاء ايش راح يطلع لنا. وما شاء الله برج الجوزاء هاي بطاقة كلش حلوة وكلش إيجابية، هي أس الكؤوس. وهاي البطاقة تبين لنا هنايا المي اللي بداخل الكأس تعني الهموم والأحزان اللي بداخلك، وهذا الطير اللي قاعد يدخل بالكأس، بس تكون البطاقة واضحة، هذا الطير يوم دا يدخل هاي المشاكل دا تطلع. يعني يا برج الجوزاء ممكن اكو شخص بحياتك، او ممكن اكو شخص حيدخل حياتك، هذا الشخص يحاول بقدر الامكان انه يخفف عليك، فحاول تستغل هاي الفرصة. يعني هذا الشخص بدخوله حياتك، او ممكن بدخوله لمشاكلك، ممكن بنسبة كلش كبيرة هو الحل، هو راح يخلصك، هو راح يحتويك. فيا برج الجوزاء بطل تناقضات، لان انت برج معروف بالتناقضات والتناقضات، تمام؟ وانتظر هذا الشخص المناسب، وان شاء الله الموفقية للجميع.